بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، السلام جميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج، أزول فلاون، أزول الجزائريين الجزائريين اللي عايشين في تمورت الغربة. Bonjour, salut tous les Algériens, Algériennes qui vivent en Algérie et à l'étranger. لا شرقية لا غربية، ثقافة جزائرية. اولا خوتي، اليوم يعني نهضروا على يعني الدستور الجديد هذا اللي داروه، يعني راح يديروه. قال لك باللي هذاك لا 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 واسمو المرتزق احمد أويحيى، لان البارح كان يبكي على حسين آيت احمد والاخر على ما يتبعوش وصية المرحوم حسين آيت احمد، ما يتبعوش. و دار قال بلي راح نديرو الدستور، وعنده ندوه صحفية غدوه ولا غير غدوه الى اخره. يعني je me pose انا la question، انا بنا كاع الجزائر، يعني الا كيما يقولوا كاع شعب الجزائري، بلي المجلس الدستوري الفرنسي، المجلس التأسيسي الفرنسي، جا للجزائر عندها قريب شهر. علاش اول خطره تقوم الدولة جزائرية تستدعي، استدعاوه، ماشي قال لك جا visite، لا، parce que هي شغل رانا في les années 50 والاخر يجيو كيما يحبوا كيما يروحوا. علاه غير العهده هادية تاع 15 سنه؟ Avant ما كاش هادية، غير دوق 15 سنة هادوما شغل يحلوا، خص يمدوا لهم حتى المفتاح تاع les banques، عندهم يدخلوا ويخرجوا كيما يحبوا. وهذه نمد لكم une preuve يا خوتي واش راني نهضر، une preuve concrète. اليوم قريت في الجرائد تاعنا، النهار ولا شروق ولا، قريت بلي le crédit يعني sans intérêt لمن؟ ل Renault Sambal هذيك ولا سامبول ولا واسمها هذيك تاع الجزائر. يعني الشعب الجاي يروح يشري sans crédit، يدير ال crédit sans الاخر، يعني الربا ما كاش. علاش؟ باش يفورسي، باش هادوك الدراهم، c'est un blanchissement d'argent، راهم يديرو blanchissement d'argent باش يعاونو فرنسا. اما لا هكذا عندنا نيف نديرو كيما دا الحسين الله يرحمه. شوفوا وين مات، ما ماتش في فرنسا ولا داوا في فرنسا، داوا في سويسرا، لان هاد البلاد سويسرا بلد القانون وبلد الاحترام حقوق الانسان، ليست فرنسا. على ما نديوش المثل هادوما يعاونوا فرنسا. Les sociétés pétrolières جاو ستة ولا سبعة، قالك mois de février يجيو فرنسا، على ماشي الاخرين. هذا استجواب، هذا يعني نطرح سؤال: الجزائر هذه شكون هو يسير فيها؟ مليون شخص يحكم في 39 مليون. اليومنا هذا ما فهمتش، يعني يقول لك الديمقراطية، الديمقراطية يا أخي. تقولوا البارح بكيتو على هاد الحسين، حسين آيت احمد الله يرحمه، إما لا ديروا وصاية تاعو، صوتوا، الشعب يصوت، هذه هي الديمقراطية، تبعوا وصاية تاعو. يا أخي درتو حداد تاع 8 أيام، تبعوا الوصاية تاعو، malgré la divergence idéologique، malgré la divergence idéologique. لكن هذاك الانسان بلا divergence il y aura multiple démocratie، il y aura la liberté. La liberté معناتها ماشي liberté تاع liberté في الافكار، في التطور، في الابتكار، هذه هي la liberté. حنا بعض الناس كي تقول liberté عن بالو حاجة واحدة اخرى. لا لا، الافكار اولا. وشتوهم سياسيين دوك، يعني ال niveau politique في الجزائر يا خوتي، والله غير والله يا خوتي ما قدرش يعني نقرا كي حماس هذا كي مخر كاع كيف كيف. انا عندي ما نكذبش عليكم كاع كيف كيف. علاش ما عندهمش le niveau politique vraiment niveau؟ الاخر ياكوزي الاخر، الاخر ياكوزي الاخر، وراه العدالة هنايا؟ J'ai rien compris. لو كان في البلدان الحقيقية الديمقراطية واحد ياكوزي ministre ولا ياكوزي الاخر، par exemple ال parti politique ياكوزي الاخر parti politique، تصرات تروح la justice، بحث مغمق كيما يقولوا يروح. حنا لا لا، لويزا حنون. تقول لك كدا ما عنديش، مول الاخر كدا، ما فهمنا والو في ال politique هادوما. ودا الحسين الله يرحمه كيما قلت ما كانش هكذا، ال niveau طالع، ال niveau تاعو vraiment يعني malheureusement ما عرفناهش من بكري كيف كان والى اخره. يعني malheureusement حقيقة يعني وحنا الجزائريين حتى يموت واحد باش نوليو نعرفوه، كيما مالك بن نبي في وقته الله يرحمه، يعني طردوه. يعني هذا النداء نديرو اللي يدافعوا على هواري بومدين. شكون طرد مالك بن نبي؟ وين مات مالك بن نبي؟ شكون وين مات محند تاجروت؟ يعني الناس هذوما اللي يقولوا الوطنيين ماشي وطنيين، الأحادية الوطنية. علاش؟ اللي cloué كيما مسمار، هو برك كلامو اللي يمشي، الاخرين لا لا. هذه ماشي وطنية. الوطنية كي تتوحد البلاد بالافكار، لان الجزائر واش هو عايش في واحد في الجنوب او عايشو في الشمال او عايشو في الشرق او عايشو في الغرب، هي كاع كيف كيف، كاع مشكل سكنه، مشكل بطاله. و et pourtant قلت لكم يا خوتي والله غير ساهلين هادو الحلول، ساهلين والله غير ساهلين. علاش في الخارج ما كاش واحد عنده trois appartements، quatre appartements الا في الجزائر؟ على ولاد المسؤولين، ولاد فلان، ولاد فلتان، maire jamais يتحاكموا كيما هذاك الوالي تاع بليده تحاكم parce que ما عندوش كيما خدموا به. ومن بعد كدايا شكون اللي كانوا في الحكم؟ اللي كانوا ارباب الجزائر. واليوم يقول لك la justice ماشي مليحه، هو اللي دار هاد la justice وقال لك ماشي مليحه. يعني باش تشوفوا la contradiction totale في الهضرة تاعهم، في كلش totale. حتى هاد الناس تاع اليوم كيفاه يا عجابه اليومين هذا ما فهمتاش. يعني بالمناسبة اشكر الاخ محمد تامرت، شفت la dernière vidéo تاعو، نشكرو بالبزاف بالمجهود اللي راهو يديرو. حنا كيما قلت وزيد نعاودها، malgré اي انسان جزائري يكون مهما يكون، انا ما ناكل تبن ما نخاف من النار، باش نقولها، ما ناكل تبن ما نخاف من النار. كاينه حاجة جزائري عنده الاخر نديو، الا الناس اللي كانوا في الحكم والو، الناس اللي كانوا في الحكم ما نسحقوهمش. علاش؟ parce que كانوا في الحكم وما داروا والو. كيما درت النداء للاخوة البرلمانيين تاع الجبهة القوى الاشتراكيه، جبهة القوى الاشتراكيه، ادى الحسين خلانا خلاو صايا يا خويا، خرجوا اخرجوا démissionnez. شتو باللي القانون الماليه، قانون المالية جاز، surtout هذيك الضربة تاع القانون الماليه، شغل انا شتا شغل شربه، واحد كي يدير شربه واش فيها؟ فيها لحم، فيها لوخر، فيها زروديه، فيها كل واحد كيف يديروا حسب الجهات باش نديروا شربه. هادو كيف كيف، هادو تاع ال FNL وال RND يسحقوا شوية l'opposition، هادوك اللي زعما كيما هذاك ميسوم والاخرين، وفهمتوا يا خوتي، تسمى شربه باش يكملوها. يا اخي جوزوا القانون المالي، واش راهم يديروا في ال parlement دوك؟ واش راهم يديروا في ال parlement؟ ديروا démissionnez كيما راكم كاع تقولوا معارضين، هذه هي المعارضه، démissionnez. mais لا لا، هما ما يخليوش 30 مليون، ما يخليوش 30 مليون. هذه حقيقة علاش قلت هكذا؟ باش تشوفوا la différence entre le nationalisme، ال nationaliste وواحد ليس، يعني يقول nationalisme هو ما كان والو، ما كان والو. علاش؟ حسين آيت أحمد هو المثل للجزائريين، ونزيد نعاودها، مثل كان في ال parlement جبد روحو، من بعد رفد سلاح ضد الحكم تاع بومدين وبن بلا وراحو. هاو un opposant شريف، معارض شريف ونقي. بن خدة c'est la même chose. على هادو ما تاع دوك لويزا حنونه يتهدر كتايا ودي انت راكي مع الشربه، راكي زروديه برك، زروديه كيما قلت. وثانيا خوتي راكم تشوفوا واش صاري في العالم، يعني في الضربة تاع السعودية والاخر. نمد انا حاجة برك pour conclure كلش، هادو الناس اللي يقوموا بالقوميه والاخر، ماناش نهضروا كيما قلت، هذه القومية ما نهضرهاش، لكن الحق ان شاء الله نهضروه. كيما العربية السعودية ودبي كيف ضربت السعودية مع الاخر، باش تشوفوا يا خاوتي l'hypocrisie مع ايران. نحا les relations après دبي تبعاتو البحرين الاخر، يعني ماشي شعب هادو الحكام هادو، parce que فاميليا فاميليا. ونرجع لكم والفهم يفهم في هاد الامور، فهم يفهم. ويليام جايكار c'est un كيما يقولوا c'est un officier تاع la marine، زايد في l'Angleterre ومات في اونتاريو في كندا، c'est un Canadien ولا Canadien. يعني خلى كتاب étonnant، يعني مليح اللي يقراه، موجود en français. Le titre واسمو Les pions sur l'échiquier، les pions sur l'échiquier. واش قال en 1955؟ En 1955 قال بلي la troisième guerre mondiale. هو c'est un anti-maçonnique، anti-communiste الى اخره، باش ما تفهموش باللي هو واش قال. قال باللي l'Europe et le monde musulman، يعني تنوض la guerre بيناتهم، هذه هي la troisième guerre mondiale حسب رايه. قال لك بلي المسلمين seront manipulés par les États-Unis. يمكن نقولوا السعوديه، نقولوا امريكان، والفهم يفهم. ونقول لكم السلام عليكم، à la prochaine ان شاء الله.